Audio Jungle. Audio Jungle. السلام عليكم الخوت، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اليوم فيديو جديد. اليوم غندوي على الناس اللي يلاه كيطلعوا من المغرب، الناس جداد. غنقول لكم شنو هو كاين في هذا الفيديو. اول حاجة، منين تجي من المغرب ان شاء الله، جي معول على بزاف ديال الحوايج. جي معول على الله ودعاوي ديال الوالدين، عول على راسك. هنا راه خصوصا ملي غتجينا غتبدا تحارب مع خوتك المغاربة، اش هنايا راه كيهرسوا بعضيات، وكاع العرب كيتعاونوا الا ديالنا حنايا، حنا راه ما كيتعاونوش. ودير ببالك راه غتجي غتولي طيب راسك، فهمتي؟ خاصك تخدم، تفيق الصباح بكري، حيت لما خدمتيش راه ما كاينش اللي يعقل عليك. هنايا راه يعطاك الكارو وما يعطاكش خبزه، يوريك فين كيتباع الشراب والكارو، ولكن باش يوريك الجامع ولا شي بلاصة زوينة ما يوريهاش لك اخو، حيت داونا هنا خايبين ما كيسواوش. ونصيحة مني، غير تتعلم تدخل وتخرج، تعلم فين تمشي وفين تجي، تحلب على بنادم، حيت بنادم هنايا الحاجة الوحيدة اللي غيدير معاك غيضرك اكثر ما غيفيدك. ونا خصوصا راه كيغيروا بزاف، سوا دوك اللي ساكن معاهم سوا هذوك اللي دايرين به. راه تشريها شورط زايد شوية في الثمن يغير منك عليه، فهمتي؟ ويطلع عليه الدم ويولي حاسدك وما حاملكش. هنا راه كتكون مزيان عليها شوية ما كيحملكش. وهنا راه عاد كاينه واحد الحرب اخوتي واعرة هنا. هنا راه كيضربوا بنادم في النفسية ديالو، كيخليوه باش يتدمر من الداخل. الا كنتي خدام هو ما جالش ما كيحملكش، فهمتي؟ انت خدام هو جالس ما كيحملكش، ما كيبغيكش تبقى خدام. خصوصا الا دبرتي على الخدمة ما توريش البلاصة فين خدام وما توريش عاد من خدام، فهمتي؟ بيناتكم السلام السلام. ومن الاحسن ما تشاركش انت وياه في الماكلة، تشارك ماشي واحد يكون ولد الناس ومزيان. اما لا بالك شي واحد ولد الحرام وهذه ما تشاركش معاه، حيت الماكلة راه هي اللي كتجبد الصداع. صافي مشارك انت وياه السكنة، تشارك انت وياه السكنة، ما تخرج معاه ما والو، كل يدور راسو. ومن الاحسن تدور راسك، لا بقيتي تدور مع بنادم المشاكل. هنا الا كانوا غاديين اكثر من جوج راه كيوقفوا عليهم البوليس، اما الا كنتي راسك واخا يوقفوا عليك غيشوف تاعي وغيطلعك، فهمتي؟ اما شي حاجة من غير هكا ما كايناش، حيت ديالنا هنايا خايبين، وهنا ما كايناش الانسانية قليل. راه شي حاجة ساهله تسولو عليها ما يبغيش يوريها لك، يقول لك تاش بغيها انت، ايه مشى غتبغي هذيك الحاجة، انت راه باغي ديك الساعة وما بغيش يوريها. اي والله يهدينا والله يبعد عليكم ولاد الحرام، والله يهدي ديالنا. ديالنا هنا راه فيهم ال profitage، كيبروفيتيو في هذوك الدراري الجداد، كيصاحبوا اي واحد جا جديد مسكين راه ما عارف والو. كاين هو راه قد ما جا هنايا الا راه تمحن في المغرب عنده الجهل. اي والله يدير شي تاويل ديال الخير، الله يفرج عليه. ونصيحة بعدهم من العرب خصوصا المغاربة، هما انا راه ما كنجمعش كلشي، حيت لغة الجمع راه لغة الجهلاء. قد ما كاينين الناس الخايبين كاينين الناس الزوينين. اي والله يهدي الجميع. نتمنى بلا ما نطول عليكم الفيديو، هاد النصائح اللي قلت لك بغيت نقولها لدوك الناس اللي يلاه جاو جداد المغرب باش يعرفوا شنو هو كاين هنا. راه فاش غتجي المرة الاولى راه النهار الاول غتعرف الواقع كيف داير، فهمتي؟ هنا راه كاين الخدمة في الطاليان، كاين كلشي، دبر على راسك تاكل وتشرب وتخدم. الا بغيتي. الا بغيتي تدخل سوق راسك وتصوفي والديك راه غتخدم، فهمتي؟ اما اللي شبع شي هادو اللي كيشبعوا الطريق ديال الحرام راه ما غدير والو. والله يبعد علينا وعليكم ولاد الحرام، الله يسهل على الجميع. اي واحد بغى شي حاجة الله ييسر ليه الامور ديالو. الا كنتي اول مرة كتشوفني مرحبا بك في قناتي كازا في ايطاليا. ما تنساش تابونا عندي في la chaîne، تخلي شي j'aime وشي commentaire ودير لي شي j'aime في ال page كازاوي in ايطاليا والانستغرام حتى هو. مرحبا بالجميع ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. تهلاو لي في راسكم.